السلام عليكم يا الخاوة. اليوم رانا الجمعة، هذا mois de septembre، لازم نشوف نحيوه من ال calendrier يا عينك، والله العظيم لازم نحيوه من ال calendrier هذا mois de septembre. اللي يعرف منكم خالد نزار يسلم لنا عليه، يسلم لنا عليه والله العظيم. هاد les images اليوم في تونس والله غير فكروني الجزائر 91 والفوضى الفوضى الخلاقة هذه هي كوندوليزا رايس والله غير العظيم. باك des fois امور تعيا دير les prévisions les hypothèses ولا ما تفهمش واش راه صاير، بصح à la fin كي يخلص الفيلم هكذاش والله فيلم فيه 90 دقيقة ولا 85 minute ولا فهمت خلاص، ما تبقاش واقيلا هيتشكوك ولا والله العظيم فوضى خلاقة، فوضى خلاقة. الثورات العربية والربيع العربي ورانا نشوف سينما سينما. كاين عباد des Algériens و sérieux sérieux يقول لك القاعدة في المغرب الإسلامي هي من صنع المخابرات الجزائرية، يعني عندنا ال DRS اللي capable. اسمع مليح، اسمع مليح يا معلم، جامز بوند وما يقدرش. ال DRS تاعنا اللي capable يدير coup d'état في مالي وياخذ le nord تاع le Mali. ال DRS تاعنا قبيح قادر في la Libye يطربق يقتل l'ambassadeur de شكون les États-Unis يا محل. ال DRS تاعنا قادر la Tunisie la met à feu et à sang يا خويا، ولا DRS هو مور القاعدة vive ال DRS. انا نقول لك ولا هو قادر يدير حوايج régionales هكذا، اسمح لي vive ال DRS كيف يلعب في la cour des grands عينك، ها هو يمانيبيولي في الماريكان يا بحال هم زوج بواب رجعين بالك يجيبوا فيهم شوية ماكله تاعك. على كل حال كاين المجاعة في تونس يجيبوا لهم شوية boîtes conserve بصح يحضروهم يحضروهم. هزولت يا للمهزله اقسم بالله العلي العظيم. غير شغل des fois واحد حاب يبانسي روحه هكذا يقرص روحه est-ce que هذا c'est un cauchemar وراني نحلم و il veut pas finir يعني ولا c'est la réalité ولا والله العظيم تلفتنا تلفتنا. على كل حال شوف ما نحبش ننسى un des généraux، بصح نشكر جنرالات الجزائر والله العظيم نشكرهم، اللي حب من حب وكره من كره. لولا جنرالات الجزائر وكانت زارعة هكذايا. قولوا لي بلي هذه c'est de la manipulation والعنف ما كاش في الاسلام السياسي. سبحان الله، فيلم السيد خرج منه 10 minutes وجه تاع البنادم اللي دارو والله واحد ما يعرفه الى اليوم، الى اليوم واحد ما يقول لك هذا فلان بن فلان وهاوليك وين يسكن وفلان، واحد ما على بالو. Mais vraiment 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 يعني يحطوها في les annales تاعه يا خويا. ولا ال DRS اللي راهو مور القاعدة vive ال DRS. من اليوم نبدا نتحي vive طرطاق و vive توفيق وعبد الحفيظ و كاع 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 سي خالد يا خويا. نشكروا الجيش الجزائري الشعبي الوطني، نشكروه. On ne dira jamais assez merci. Merci, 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 merci. Merci d'avoir arrêté le processus électoral suicidaire. Merci beaucoup. Merci à tous les soldats اللي كانوا ماهمش فاهمين c'est quoi l'enjeu وراهم في les maquis يحاربوا في les tangos. Merci للحرس البلدي. Merci les éradicateurs الاستئصاليين. واش نقول لك، ان شاء الله ما نسيت حتى واحد. ميرسي من جميع واحد حط شكاره béton هكذايا في وجه l'islamisme politique في l'Algérie. Merci للجزائريين اللي عطاو الصقله التكتل الاخضر في le 10 mai. On ne vous dira jamais merci يعني assez. سلكتوا بلادنا من هذه الفوضى هذه الخلاقة هذه. شكرا للجيش الوطني الشعبي. هذا واش حبيت نقول. والله العظيم هذا مساكن توانسة، هذه كاع c'est pas leur affaire. هذه كاع عندهم مشاكل تاع الشغل والماء، هذا غير ينقطع عندهم الماء وال électricité والخدمة ما كاش والحراقة، جابهم هاد المشاكل هادو تاع بلاد عايش بال tourisme، ما عندو لا بترول لا والو. يا اخي محلك، يا اخي محلك، بلاد صغيرة لعبوا بها الكبار. ربي يكون معاك يا شعب التونسي. والله العظيم c'est un grand défi باش تخرج من هاد الأزمة اللي دخلت فيها. ربي يكون معاك يا الشعب التونسي، تستاهل كل خير. السلام عليكم يا جماعة، هذا واش حبيت نقول اليوم. واللي يعرف نزار والله العظيم سلموا لي عليه مليح مليح. انا ما نقدرش، يعني ما نقدرش ne pas dire merci نزار، ما نقدرش نشوف هادشي نقولو غير ميرسي. على بالنا بحاجة ما كاش بواخر راح تجي لبلادنا تدافع على الباصة تاع jamais صرات وما تصراش ان شاء الله. عاد عندنا الدولة، عندنا الدولة ماشي خردة. تهلاو في روحكم والسلام عليكم ورحمة الله. وزيطوط ماذا بيك تسكت هاد الايامات كاع، ما تهدرش كاع، خلي la vague هادي تجوز او تسونامي يا محاينك، اسكت. قال لك القاعدة ما ت existe شو الإرهاب خلاص. لعبوا بيك CIA، لعبة شوف قبيحة شينة يا محاينك. تهلاو في روحكم يا جماعة. صعاب les Américains والله العظيم غير صعب، قد ما تقول نعرفهم رياكم شا يعطينا. عندهم les ordinateurs بزاف، عندهم les ordinateurs، المخ تاعهم ordinateur. بالك تقول هادشي ما كانوش حاسبين بهم، على بالهمش راهم يلعبوا الشطرنج معاكم. تهلاو في روحكم.